البنات، جاسبر تكونوا كامل ملاح وتكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في لا فيديو. بالنسبه للمشتركين جدد نقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس هكذا باش تكبر القناه. كما وعدتكم اليوم جيت وجبت لكم وصفه تاع الكيك اللي وعدتكم بها تاع جوستي. بالنسبه للمقادير هامليك عندنا 5 حبات بيض يكونوا كبار ولا 6 صغار مع 2 كيسان ونص تاع سكر، نديروهم يطلعوا في بالباتور ولا بالبيتران حتى يولي القوام تاعهم يولي ثقيل كي شغل اون جينواز. هاي ليك تولي ثقيله، طلعوهم بيان حتى تولي الخليط تاعكم يولي بيض. هاوليك يجي بزاف بنين، سيوه ولا ما تندموا. ويشد لكم حتى ل 15 يوم، باسكو الحليب هذاك يكون باسكو لازم تغليوه الحليب كي قبل ما ديروهش هكذاك، لازم يكون حليب مغلي. ويخرج لك كونتيتي، يخرج لك 2 كيك، 5 حبات تاع بيض هادوما ولا 6 يخرجوا لك. هاوليك القوام تاعو، ديري نيميرو 8 هاوليك يبان. هاوليك شغل اون جينواز. طلعي البيض مع السكر والزيت تاع الاورانج ولا سيترون كيما حبيتي، تقدري ميم ديريهم لي دو يجو بنان. وهاوليك عاودت فرغاتو في اون ريسيبيون ودارت كاس ونص تاع الزيت، هاوليك. وكي حركوا غير بالعقل كيما راكم ديروا في لا جينواز من التحت للفوق باش ما يحبط لكمش هذاك الخليط. هاي ليك بلا عقل باش ما تحبط لكمش هذاك واش خدمتو كامل. اللي عندها بيتران دير بالبيتران واللي ما عندهاش دير بالباتور نورمال. انا وحده ما عنديش البيتران في داري. هاوليك يتخلط غير بالعقل. دارت كاس ونص تاع الزيت، دوك تزيد كاس ونص تاع حليب يكون مغلي هكذا باش يشد لها لونغ دوري. هاوليك دوك تعمر. وبالنسبه للشوب هذا هو اللي كيلت به، هذاك الكبير ترانسبارون هذاك هو لازم شوب يكون شويه كبير اللي تكيلو به هكذا باش تخرج لك 2 كيك ويقعدوا لك، ماشي كل يوم تنوضي تحرحري. هاوليك كاس ونص كيما الزيت كيما الحليب. دوك تزيد زيت تاع الاورانج، ما كانش عندنا تاع القارص، هي الزيت تاع الاورانج تخبيه كي يكون زمان تشينا، كي يكون زمان تشينا تخبيه في كونجيلاتور ويقعد لها حاجه مليحه. كي يكون عندك الوقت تربيه وتخبيه في لي بواط وتخبيه في كونجيلاتور. هاوليك مازالها تخلط غير بالعقل هكذا باش يجيك لداخل بنين ويجيك كي ليبونج، يجي بزاف خفيف. هاوليك زدت هذاك الزيت تاع الاورانج زدتو. تجي فيه ريحه تشينا شحال يجي هايل. وتزيدي لافاني تاني ريحتها شابه. هاي ليك زدت لافاني. هايليك شوفوا كيفاش ثقيل، حبيت نوري لكم كيفاش يجي ثقيل. هايليك صفيتها باسكو كان فيها دي غريمو مع الهواء وهذاك ما. بالنسبه للفارينه تزيد 5 كيسان، تزيد 5 كيسان ومن بعد تنحي شويه في البول قبل ما تزيد الكاس الخامس. قبل ما تزيدي الكاس الخامس نحي شويه في البول باش تزيدي له الكاكاو، باسكو نعرفوا بلي الكاكاو كي ديروا بزاف الفارينه ومن بعد تنشف لك بزاف في الكوشه. صافي قبل ما تزيد الكاس الخامس كي دير الكاس الرابع تنحي شويه في البول باش تزيد له الكاكاو باش ديروا مغبغي لداخل، شغل ديروا مغبغي. هاي ليك دوك تبدا دير في الفارينه.
هاي مغربله شي وين راح عندي شي وين راح شحالة دوك تغربلها. لازم عليك تغربليها هكذا باش يكون فيه الهواء، ماشي ديري فيها دوك ادم. هايليك هذا الكاس الاولاني. هي دوك تكمل هكذا حتى ل4 كيسان شحال باش تنحي الفرينة؟ شويه باش تزيد الكاس الخامس وديرهم في ليمول. نكتب لهم في الفيديو في الاول من بعد. اربح البس بليغتك الزرب. هي صح. هايليك تاني تخلط غير بالعقل. مشي على الباب هنا غير بالعقل. من تحت للفوق. كاش نهار ندير معكم اون جينواز. ادم. وهاوليك وزوج باكيه تاع خميره تاني ديريهم مع الفارينه تخلطيهم. كاين دو ساشي ديري. هاوليك كانت نحات ديجا. هاوليك في طبسي كانت نحات. هايليك نحات باش تزيدلو الكاكاو. تزيدلو شويه كاكاو. هاوليك زيديلو الكاكاو باش هاوليك بعد ما طاب الكيك. هاوليك بعد ما طاب هامليك 2 كيك خرجولها يشهوا جاي شهي ويتفتت وحده. دوك نوريهولكم. هاوليك خرج لها 2 كيك. وهاوليك بعد ما قسمتو هاوليك كيفاش يجي مخبغ. يشوفوا كيفاش يتفتت وحده، ما يجيش معجن وما يجيش. نقولكم الى اللقاء الى فيديو قادم.